في هذا الفيديو غنعلمك كيفاش تقادي الجملة ولا التوكيده اللي عقلك مستحيل يرفضها. ولكن قبل ضروري خاصنا نعرفوا شنو هما الاغلاط اللي ممكن تكوني كديريهم واللي كيخليو ديك l'affirmation ما كتجيب لك حتى نتيجه. Bien sûr، في الاخر ديال الفيديو غنعلمك كيفاش تقادي التوكيدات ديالك parfaitement. Alors، كاينين ثلاثة ديال الاخطاء اللي غنهضر عليهم في هذا الفيديو. الخطا الاول هو كتختاري واحد التوكيده طويلة ومعقده، بحال مثلا انت باغا الفلوس وكتمشي لالا تشدي واحد التوكيده قريتيها في شي كتاب ولا شفتيها في يوتيوب وكتطبقيها بالحرف، بحال مثلا انا اعيش في طاقة الثراء وفي طريق لاستقبال المزيد من المال. باش نكونوا فاهمين، حتى واحد فينا حنا كمغاربه ما كيهضر هكا. انت فاش كتكوني كتهضري مع راسك ولا مع صحاباتك ولا مع عائلتك، واش كتهضري هكا؟ بطبيعة الحال لا. غير باش تعرفوا واحد القضيه، العقل الباطن ما عندوش مع الفلسفة وما عندوش مع الاصطناع. يعني ما تحاوليش تبدعي وتختاري شي توكيده اللي لسانك براسو ما موالفش ينطقها. اما الخطا الثاني، نقولوا مثلا انت باغا تجذبي شي شخص، الخطا اللي كديريه هو انك كتاكدي على المشاعر والافكار ديالو ولكن ما كتاكديش على شي mouvement. C'est-à-dire كتبقاي تاكدي هو كيفكر فيا 24 ساعه، هو كيبغيني، ومن بعد هادشي ما كيعنيش انه غيصيفط لك message ولا غيجي يهضر معاك. بحال قلتي انا كنحماق على البيتزا وكنفكر فيها، ولكن ماشي ضروري حيت انا كنبغي البيتزا غنمشي نشريها. فهمتي شنو بغيت نقصد؟ يعني راه ممكن يكون كيفكر فيك ولكن ما غيصيفطش لك message حيت انتي ما اكدتيش انه صيفط لك message ولا انه جا هضر معاك. الخطا الثالث واللي كنشوف بزاف كيديروه هو انت مثلا مغربية وكتختاري واحد التوكيده باللغة العربية الفصحى ولا ب l'anglais وانت اصلا ما عندكش مع l'anglais، ولا كتمشي تلقاي شي فيديو ديال شي وحده كتبقى تقول انا الملكه، انا واثقة من نفسي، انا محبوبه، انا غنيه. واش من نيتكم؟ ما تبقاوش تعكزوا، ما تعكزوش تبقاو تعاودوا التوكيدات ديالكم بصوتكم وبالطريقه اللي موالفين كتهضروا بها. شوفوا، انا ما كنقولش لكم الا درتوا هاد الاخطاء مستحيل الهدف ديالكم يتحقق. لا، راه غادي يتحقق، ولكن كتحرموا راسكم. في بلاصة ما تجذبوا في سيمانه وجوج سيمانات كتصدقوا جاذبين في شهرين وعام وعامين. كاع هذا جهد راه ما يمكنش. OK، بما انه عرفنا الاخطاء، دابا غندوزو للحل. Tout simplement، التوكيده خاصها تكون قصيره، directe، وتقوليها بنفس الطريقة اللي كتهضري بها في حياتك العاديه. انا نعطيكم جوج ديال les exemples باش تفهموا، exemple باش تجذبي شي شخص و exemple ديال الفلوس. بغيتي شي واحد يصيفط لك message، فلان صيفط ليا message. بغيتي شي واحد يجي يخطبك، فلان جا خطبني. صافي، هكا بلا قوة الهضرة وبلا قوة الفلسفه. ندوزو l'exemple ديال الفلوس. بغيتي واحد la somme ديال الفلوس، غتقولي نيشان انا عندي كذا وكذا ديال الفلوس، ولا انا فرحانة بزاف حيت عندي كذا وكذا ديال الفلوس. هذيك انا فرحانة تقدري تزيديها، حيتاش مثلا الا كنتي خايفة ان دوك الفلوس يجيوك من شي مصدر ما هواش. بغيتي مثلا يتزادك في ال salaire، انا وليت كنشد كذا وكذا ديال الفلوس. صافي، التوكيده قصيره، مفهومه ومباشره، عقلك دغيا غيفهمها ودغيا غيستقبلها. هذا هو الحل.